والله عايز اقول حاجه بس للبنات، هو انتوا ليه بجد بتشوفوا الاولاد فلوس بس وعربيات بس؟ طب ما احنا اهو مناظرنا حلوه. الشباب عايزك تقول لهم كلمه كده بيقفلوا بروفايل على الفيس او مثلا انستجرام. عشان خاطر كاريزمته اللي هو لازم، عشان خاطر ادخل اضيف اضافه صديق او اد فريند، لازم اللي هو ما اشوفش صوره، لازم بقى اد فريند عشان اشوف صوره او صورها. ثاني يعجب البت والبنات. قلت عشان صورها صح؟ هو بقى شاب، ليه الشاب بيعمل كده؟ الشاب بيبقى كاريزمته كينج، كاريزمتك في اللوك. حته الاوفر سايز تدخل تلاقي بودي سموحه، فاهم؟ مفيش اي كلام. بص هو بيعملها كده فاهم، على اساس ان البت ده جامد قوي، ده انا لازم اعمل له اد عشان اشوف الصور وبتاع والبوستات وبتاع ومش عارف ايه، في الاخر بعد ما تعمل له اد تلاقيه مش صور مثلا هو اصلا مصور صوره اه والله مصور صوره كده. ايوه مصور صوره ايوه كده والله هو اصلا ملوش اي